قرص طرية وهشة جدا بمكونات بسيطة، أبسط من البساطة. ما أجملها مع كوباية شاي أو شاي باللبن كده على الفطار. تنفع وتنجز معاكي في أي وقت، في الشغل، رايحين النادي، على البحر، لأولادنا في المدارس. فعلا حلوة قوي في أي وقت. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. في بولة هنزل بحوالي نص كيلو من الدقيق، حوالي 4 كوبايات. هتنزلي عليهم بمعلقة كبيرة من الخميرة، 3 معالق كبيرة سكر، معلقة صغيرة بيكنج باودر هتخلي العجينة هشة معاكي اكتر، ربع معلقة صغيرة ملح. هتقلبي المواد الجافة مع بعض كويس جدا بالشكل ده. هستخدم للعجن من كوب لكوب وربع من الحليب الرايب الدافي او لبن قاطع، بمعنى ان وانتي بتغلي اللبن لقيت اللبن قطع منك، تستخدميه في المعجنات بيكون كويس جدا. طيب ما عندكيش، هتجيبي كوب من اللبن، لبن عادي خالص بس تكوني مسخناه، وتنزلي عليه بمعلقة كبيرة من الخل، وهتسيبيه على جنب كده 5 دقايق، هتلاقيه قطع معاكي. وممكن تستخدمي كوب من اللبن الدافي وكوب من الزبادي، هيديكي نفس النتيجة. انا ما نزلتش بكميه اللبن الرايب كلها، نزلت بكوب الاول وبعد كده نزلت بربع كوب من اللبن الرايب. يعني نص كيلو اخد معايا كوب وربع، ممكن ياخد معاكي اقل او اكتر حسب نوع الدقيق اللي انت بتستخدميه. انا بعجن الاول بالسباتولا او بمعلقه كده الاول قبل ما ابتدي اعجن بايدي. هنزل بنص كوب من الزيت، تقدري تستبدلي الزيت بزبده او سمنه، بس عايزه اقول لكم الطعم مش باين خالص، طالعه هشه وجميله جدا بالزيت. هبتدي اعجن بايدي واحاول الم العجينه كويس جدا بالشكل ده. وانتي بتعجني في الاول طبيعي ان انتي تلاقي العجينه بتلزق في ايدك، ده طبيعي جدا، اوعي تستعجلي وتنزلي بدقيق تاني. هتفضلي تعجني دقيقتين 3 كده، لقيت العجينه لسه بتلزق في ايدك قوي، هتزودي معلقه معلقه من الدقيق بالتدريج لحد ما تكون عجينه حلوه وطريه جدا معاكي ومش بتلزق. على البيكنج مات او على الرخامه هترشي رشه كده من الدقيق وهتبتدي تعجني. مدة العجن كلها يعني يا ريت ما تقلش عن 10 دقايق عشان العجينة تاخد حقها، تعجني كويس جدا بالطريقة دي. عايزة اقول لكم ان العجن بيفرق جدا في اي معجنات، هو اللي بيديكي عجينة ناجحة وبالتالي بتاخدي قرص حلوة جدا. شايفين العجينة طرية قوي ازاي ومش بتلزق في نفس الوقت. وعلشان تتأكدي ان العجينة مش بتلزق في الايد، هتغسلي ايدك الاول وتنشفيها كويس جدا، وبعد كده هتمسكي العجينة. كل ما العجينه تكون طريه معاكي قوي بالشكل ده، هتاخدي معجنات حلوه جدا. انا هنا حطيتها في بوله وهمسحها مسحه بسيطه خالص بالزيت. هتغطيها وتسيبيها تخمر وترتاح مش اقل من ساعه في مكان دافئ. هو اليومين دول عامه الجو حر، مش هتاخد معاكي وقت، اول ما تلاقيها كده خمرت وتضاعف حجمها يبقى كده بقت تمام. عايزه اقول لكم خمرت وتضاعف حجمها في اقل من ساعه كمان، شايفين شكلها. يلا نديها بالبوكس بالشكل ده، نخرج منها الهواء. هتقسميها لكور متساوية الحجم، لو عندك ميزان تقدري توزني، لان احنا عايزين القرص تكون معانا يعني شكلها حلو كده متساوية الحجم والشكل. اهم حاجة وانتي بتاخدي العجينة هتبتدي تقفليها وتكوريها بالشكل ده. احنا عايزين الكورة تكون تحسي ان هي كلها كده شبه بعض من فوق ومن تحت. عايزاكم تلاحظوا العجينة طرية قد ايه، هتتكور معاكم بكل سهولة. طب لو العجينة طرية او زيادة عن اللزوم معاكم، ممكن تمسحوا ايديكوا زيت او دقيق ومش هتلزق في ايديكم. وانتي بتكوريها حاولي ترتبيها كده من اول واحده كورتيها لاخر واحده، وهقول لكم ليه. من نص كيلو من الدقيق عملت 15 قرصه، بجد مفيش احلى من كده. طبعا الكميه تختلف معاكي حسب حجم القرصه. هتغطيها وتسيبيها ترتاح 10-15 دقيقه بالكتير، ده في الصيف، لكن في الشتاء هتسيبيها نص ساعه. فاكرين لما قلتلكوا رتبوهم بالترتيب من اول واحده كورتوها؟ وده لان احنا لما نيجي نفرد هناخد اول واحده احنا كورناها وهكذا بالترتيب، عشان نسيب الكور كلها ترتاح وتبقى اخدت وقتها. تفرديها بايدك بكل سهوله، وعايزينها مش رفيعه ولا تخينه قوي، بالسوم كده. هتجيبي اي صينيه عندك هتدهنيها دهنه بسيطه من الزيت، وهتبتدي ترصي فيها اللي انت بتفرديه. في اسهل ولا احلى من كده؟ اعتقد مفيش. عايزه اقول لكم بتتفرد معاكم بكل سهوله. هفرد معاكم واحده كمان، انت بس هتضغطي عليها بايدك بالشكل ده وهتلاقيها بتتفرد معاكي على طول. وعايزه اقول لكم المفروض وانتوا بتفردوا اللي انتوا بتفردوها دي يكون الباقي مغطيينه، انا بس عشان كنت بصور فمركزتش في الموضوع ده، لكن المفروض وانتي بتفردي كل واحده الباقي بيفضل متغطي عشان العجينه ما تنشفش منها. هتعيدوا نفس الخطوات مع الباقي، ويا ريت وانتي بترصيها في الصينيه ابعديهم عن بعض شويه لان هي لسه هتخمر كمان في الصينيه. في مكان دافي هنسيب العجينة تخمر وترتاح لمدة نص ساعة،
ولازم تغطيها زي ما قلتلك، لازم نغطي العجينة عشان ما تنشفش مننا. وعايزة اقول لكم المرحلة دي مهمة جدا، لو ما سبتوش العجينة تخمر وترتاح وتاخد وقتها هتبقى القرص معاكم مكتومة ومش هشة خالص. شايفين شكلها بعد ما سبتها نص ساعة اخدت وقتها وخمرت وتضاعف حجمها ولزقت في بعضها، رغم ان انا كنت رصاهم بعيد عن بعض. بالنسبة للتسوية، في فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 200 هتسيبيها في الرف الاوسط فرن فقط حوالي 10 دقايق 12 دقيقة بالكتير. واول ما تلاحظي ان هي بدأت تحمر من تحت، وعايزة اقولك هي هتحمر معاكي كمان من فوق، بس هتفتحي عليها الشواية كده اخر دقيقة او دقيقتين عشان تاخد اللون الجميل ده. وعلشان القرص تفضل معاكي طرية اطول وقت ممكن، هترشيها كده وهي سخنة بالمية وتغطيها وتسيبيها كده على جنب دقيقتين 3. طب انتي حابة تحتفظي بالقرص في الفريزر، طريقة حفظها ان هي اول ما تبرد معاكي هتحطيها في اكياس التلاجة وتسيبيها في الفريزر وتخرجيها في اي وقت وتسيبيها كده، وممكن تسخنيها في الفرن او الميكروويف، هتلاقيها كأن انت لسه عاملاها حالا. القرص سواها مظبوط جدا ولونها حلو قوي من فوق ومن تحت. عايزاكم تلاحظوا القرص قد ايه هشة وطرية، ولا الريحة بجد كانت خطيرة جدا. لو حابين اعملها لكم بحشوات مختلفة اكتبولي في التعليقات وقولوا لي عايزينها بايه عشان اعملها لكم ان شاء الله. يلا مستنيين ايه؟ جربوا الطريقه وقولوا لي رايكم في التعليقات. اسيبكم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.